حلقة جديدة أتمنى أن تنال إعجابكم. أنا أكرم حموش. بالبدايات بشكر كل الأحبة يلي بيشاهدونا وبيدعموا قناتنا. كتير أنا معجب بتفاعلكم ومساندتكم، وشكرا لكم جميعا. ولي على غوره، كانت جملة محكية كتير بسوريا، صحيح قل استعمالها حاليا، لكن لسه بالحواري والأزقة بدمشق وريفها يمكن تسمعها، ومعناها تبا لغورو أو اللعنة عليك يا غورو. واستخدمها كتير من الفنانين بمسلسلاتهم ومسرحياتهم، منهم دريد لحام ومحمود جبر وناجي جبر وياسين بقوش. لكن مو هي قصتنا اليوم عن تمثال يوسف العظمي بساحة بوابة الصالحية. لا، مو هاد يلي كان من المفترض أن يكون بالساحة. القصة بتقول رفض يوسف العظمي انذار غورو القادم بجيشه، والذي ينص على قبول الانتداب الفرنسي وحل الجيش. يعني مو نخلص من الاستعمار التركي يجينا استعمار فرنسي. نظم جيشه من الجنود المتطوعين، ولاقى الجيش الفرنسي في ميسلون في 24 تموز عام 1920. وفي معركة ميسلون استشهد يوسف العظمي ورفاقه بالمعركة الغير متكافئة. أول عمل عمله غورو بعد دخوله دمشق أن زار قبر صلاح الدين الأيوبي، ووضع قدمه على الضريح وقال جملته المشهورة: لقد عدنا يا صلاح الدين، بمعنى أنه يثأر للحملات الصليبية التي حاربها صلاح الدين وطرد فيها الصليبيين. وقتها قال سكان الشام ولي على غورو: تبا لك يا غورو، عليك اللعنة يا غورو. ويبدو أن ضريح صلاح الدين دائما جزء من التراث، مهما كان موقفك منه، كنت معه أو كنت ضده، فهو جزء من تراثنا. ومنتابع القصة، من شدة الاضطرابات والتمرد والعصيان سمح الفرنسيين ببناء ضريح ليوسف العظمي في ميسلون لامتصاص نقمة الناس. وكان أهل الشام في كل ذكرى ميسلون في 24 تموز بيزوروا الضريح وزوروا الشهداء. ففي عام 1932 زار الضريح وفد من البرازيل من الرابطة السورية بالمهجر في سان باولو، وعلى رأسهم الدكتور خليل سعادة. الدكتور خليل سعادة هو والد أنطون سعادة أمين الحزب السوري القومي الاجتماعي. وقرر الوفد في أحد اجتماعاتهم مع الحكومة السورية إهداء سوريا تمثالا ليوسف العظمي تخليدا لذكراه. وبدأت الرابطة بالبرازيل بجمع التبرعات لهذا المشروع، وتم إنجازه عام 1937. وأرسل التمثال بالبحر إلى بيروت ومن ثم إلى دمشق، ووصل إلى دمشق عام 1938. لكن رفض الفرنسيين وضعه في ساحة بوابة الصالحية، المنطقة اللي خصصتها الحكومة مشان وضع التمثال، وسمحوا بوضعه في زاوية مبنى نادي الضباط على طريق الصالحية مقابل سينما السفرة حاليا. والمستغرب في الأمر أن الشيخ علي الطنطاوي رحمه الله كتب مقالا يعارض فيه وضع التمثال، وأيضا ذكر ذلك في كتابه مقالات في كلمات، وكان المعارض الوحيد للتمثال. المهم في عام 1947 في ذكرى الجلاء سمى الرئيس شكري القوتلي الساحة باسم ساحة الشهيد يوسف العظمي بمرسوم جمهوري، وعهد للمحافظة بتجهيز الساحة لنقل التمثال إليها. وبقي التمثال في مكانه حتى 1964، حيث نقل إلى قيادة أركان الجيش السوري، ووضع تمثال اسمه الثوري العربي في الساحة بدلا من تمثال يوسف العظمي. والتمثال عبارة عن فلاح يحمل مشعل، وذلك في عام 1966. وبقي تمثال الثوري العربي حتى 2004
ثم نقل إلى الفحامة مقابل الاتحاد العام لنقابة الفلاحين، وهو موجود حتى الآن. وفي عام 1973 في حرب تشرين قصفت الطائرات الإسرائيلية قيادة الأركان وأصابت التمثال وتحطمت أجزاء منه، ووضع في ساحة يوسف العظمي ولأول مرة تمثالا ليوسف العظمي، وهو التمثال الحالي مختلف عن الأصلي بالوقوف وبالطول. في الدراما السورية لم ينتج عمل كامل عن يوسف العظمي، لكن تم الحديث عنه في مشاهد عابرة من خلال مسلسل أيام الغضب ومرايا. أما في الأغنية، أهم أغنية كانت عربية لمارسيل خليفة اسمها بيارق الثورة، وكانت كلمات الغنية بتقول: يوسف هجم والسيف قال، دم الفدا وعزم الرجال، نسلك يا جيش الاحتلال، من أرضنا رح نقطعه. وإلي وجهة نظر في تمثال يوسف العظمي. رغم انتظار طويل لوضع التمثال في ساحته، بس بحز نفسي إنه أقول كنت حب شوف تمثال يوسف العظمي في ساحته شاهر سيفه، مثل تمثال السلطان باشا الأطرش، ومثل تمثال البطل صالح العلي، وحتى مثل نصب صلاح الدين، يمكن بيكون أجمل. حتى مدينة دمشق تفتخر بساحة الأمويين بنصب سيفها الدمشقي. وفي حقيقة بدي أرويها أنه غورو تعرض لمحاولة اغتيال من قبل الثوار على طريق القنيطرة، وأصيب في يده، وقتل أحد جنود المرافقين، وأصيب آخرون كانوا معه في السيارة، وأخذت قبعته العسكرية التي سقطت من رأسه أثناء إصابته، وأهديت إلى ابنة يوسف العظمي ذات ال8 سنوات التي سافرت إلى تركيا خوفا من انتقام غورو بعد وفاة أبيها، لأن كان غورو قد قرر الانتقام حتى من عائلة يوسف العظمي، لأنه يعتبر عمل يوسف العظمي تحديا للسلطات الفرنسية وتحدي شخصي له. ويوسف العظمي هو أول وزير حربية في العالم استشهد في معركة مع جنوده. الدراما التلفزيونية لم تذكر شيئا حتى بالنسبة للمقاتلين الذين حاربوا معه فيما يسنون، علما أنه في شخصيات مهمة كانت بينهم رجال ونساء، من بينهم مثلا الفتاة الشابة نازك العابد اللي أخذت أول رتبة عسكرية في الجيش برتبة نقيب، أعطاها إياها الملك فيصل بسبب إنشائها جمعية النجم الحمراء، شيء يشبه الصليب الأحمر للرعاية الطبية الذي تحول مع الأيام إلى الهلال الأحمر السوري. وتوفي يوسف العظمي على يدها في ساحة القتال، كانت موجودة ولبست زيها العسكري كاشفة عن وجهها، وكتبت عنها الصحف الفرنسية الديغوليين، وأطلقوا عليها اسم جان دارك دمشق. حتما نفيت عدة مرات خارج سوريا، كانت ذات روح وطنية متمردة، قاتلت مع الثوار في غوطة دمشق ضد الفرنسيين. وبظن وصلنا لآخر المشوار، وشكرا لكم مرافقتنا بالرحلة وتفاعلكم معنا وتنمية هذه القناة. وبقول دائما ولي على غورو، نلقاكم، انتظرونا، سلام.